Salut les amis, j'espère que vous allez bien. راكم عزيزي وراكم فيديو جديد او في درس جديد. الا كنتي انت ولا انت اول مره في القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك في القناه ديال ايمن زنيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا تفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد وتستافد ان شاء الله من الدروس اللي تقدمها لكم في تعلم اللغه الفرنسيه. دروس بسيطه وسهله تتخول اي واحد كيف ما بغى يكون النيفو ديالو او المستوى ديالو انه يتعلم هذه اللغه في ظرف وجيز وبطريقه سهله وجميله. الوغ الدرس ديالنا ان شاء الله هو واحد الدرس يخلق مشاكل لبزاف ديال الناس. بزاف ديال الناس تيكون عندهم نيفو مزيان في لا لونغ فرونسيز مي تيديروا دي فوت في هذا الدرس هذا، ولا ما تعرفوش لا ديفيرونس اونتر هذه اي هذه، ولا ما تعرفوش ليتيليزاسيون ديال هذه وهذه. هادشي علاش انا اليوم قررت انني ندير هذا الشرح ونشرحه بواحد لا ميثودولوجي اللي هي فاسيل كيف ديما، باش ان شاء الله كلشي يستافد كيف ما بغى يكون النيفو ديالك او المستوى ديالك غادي تستافد ان شاء الله وغادي تتعلم. اتفقنا؟ حاجه وحده اللي تطلب منكم هي خليو كومونتير في لا فيديو، ديروا جيم وبارطاجيو لا فيديو لما لا مع الاصدقاء ديالكم في لي ريزو سوسيو ان شاء الله، باش لا فيديو يطلع في السوجيستون وبزاف ديال الناس يستافدوا منه، كانوا تيقراو كانوا تيخدموا او كانوا مهاجرين وباغيين يتعلموا هذه اللغه. الوغ نبداو على بركه الله. ركزوا معايا، ركزوا لا عرفتوا السر. يستحب واحد القضيه هي الا كنتي تتبع الدروس ديالي يستحب انك تاخذ واحد لاجوندا ولا واحد الدفتر وتقيد فيه الدروس اللي تندير. عرفنا باش تبغي تبدا تراجع من هذيك لاجوندا ولا من هذاك الكاي اللي عندك، باش تبدا هكا ان شاء الله باش تحاول افونسي كيف تنقولوا في تعلم اللغه. الوغ الدرس اليوم هو عنده حاجه، واحد المشكل تيخلقوا لنا واحد الاستعمالات اللي هما 4 كاينين، كل جوج من حاجه. ركز معايا، ركز حاول نفرق السبوره باش يجيني مزيان ويجيكم نتوما مزيان. الوغ عندي واحد الحاجه سميتها تنقولوا جي او ولا جافي. عندي حاجه اخرى تنقولوا جي اي تي ولا جي تي. بارفي. الوغ هذا لو فيرب افوار في الباسي كومبوزي. هذا لو فيرب افوار في هانتوما نحاول نكتبو لكم هانتوما افوار باسي كومبوزي. هذا افوار ان بارفي مزيان. هذا عاوتاني اتر فاش باسي كومبوزي. هذا اتر فاش ان بارفي. مزيان. هذا تيخلقوا للناس جدل كبير وتيخلقوا لهم مشكل. بزاف ديال الناس ما تعرفوش هاد الحوايج وقتاش يستعملوهم، وبزاف كيف تنقول لكم راه ماشي الناس المبتدئين فقط او المستوى، راه كاين اللي عنده نيفو افونسي وباقي تيلقى دي ديفيكولتي او نيفو ديال ليتيليزاسيون ديال هاد لي دو هادو. سوا هنا باش نبغيو نستعملوا لو فيرب اتر تنعرفوش وقتاش نستعملوا لامبارفي ديالو لو باسي كومبوزي، ولا باش نبغيو نستعملوا لو فيرب افون ما تنعرفوش نستعملوا لامبارفي ديالو لو باسي كومبوزي. الوغ ركز معايا راك السر مزيان باش تحاول تفهم. نبداو بلو فيرب افوار. غادي نحاولوا نبداو بهاد لو فيرب افوار. هانت ركز باش تفهم. دابا لو فيرب افوار هو فعل الملكيه، هذه حاجه باينه مزيان. خصنا نعرفوا هنا عندي لو باسي كومبوزي، هنا عندي لامبارفي. لو باسي كومبوزي اي لامبارفي. نبداو باللامبارفي. لامبارفي وقتاش تنستعملو؟ لامبارفي هو تنستعملو هادو بجوج دابا. لامبارفي لو باسي كومبوزي راه ماضي. وقتاش تنستعمل لامبارفي؟ لامبارفي هو باش نهضر على الماضي وتتكون مده زمنيه. تنهضروا على كاينه لا ديوري، كاينه اون ديوري انديتيرميني ولا عندي كبيره شويه، فهمتي، غير محدده، ولا نقدروا تكون كبيره شويه. تعرفنا يعني واحد لا ديوري. المهم باش نكونوا عندنا ولات فاش نهضروا على لابيتود شي حاجه اعتياديه، ولا باش نهضروا على ديسكريبسيون شي حاجه فاش نبغيو نوصفوا. يعني هادو الاستعمالات الاساسيه ديال لامبارفي. لامبارفي هذا بصفه عامه. ندوزو لامبارفي ديال افواق، يعني هاد الاستعمالات في شي حاجه تتملك مزيان. يعني لامبارفي باين نورمالمون. ها فين كاينه اشكاليه هو في الباسي كومبوزي ديال افواغ وفي الباسي كومبوزي ديال اتر. هادي فين كاينه المشكله. اما لامبارفي راه ساهل نورمالمون كيفاش غادي نحطو. دابا الباسي كومبوزي نورمالمون هو فاش تكون عندي واحد لاكسيون ما تكونش واحد الحدث ما تيكونش عنده مده طويله في الماضي، تكون حدث وداز، تيكون غير حدث وداز، يعني حدث ما تيستغرقش مده في الماضي. تفقنا ولا ما تفقناش؟ يعني تنقولوا بان واحد الحدث بونكتويال، يعني يقدر يدوز ولكن تيدوز غير في لحظه واحده. فهمتي ولا فهمتوش؟ ما تيكونش اشوفي دون لو طون، يعني ما تيكونش عنده علاقه بالزمن، ما تيكونش طويل، يعني ما عندوش ما كايناش هنايا لا ديوري.
هنا كاينه المده، هنا ما كايناش المده، هنا كاين غير حدث تيدوز ديريكتومون. هادشي اللي خصك دابا تفهم انت. غندير واحد ليكزومبل باش تفهم، ركز معايا باش تفهم. دابا انا الا بغيت نقول لك ركز باش تفهم. حاجه اخرى نزيد نقولها لكم باش تعقلوا ليها. فاش تبغي دير الباسي كومبوزي، فاش تبغي دير الباسي كومبوزي ديال افواغ، عقل على واحد لو فيرب سميتو اوبتونير. تعقنا فاش نقول لك جي اوبتوني تحصلتو. تعقنا تحصلتو. الا لاحظتوا لو فيرب اوبتونير عنده علاقه باش عنده علاقه بالملكيه، حتى حصلتو. تعقنا يعني فاش تبغي دير لو باسي كومبوزي، تخيل بانك فاش تبغي الا كانت الفكره بانك بغيتي تقول تحصلتوا على شيء ما، غادي دير الباسي كومبوزي ديال افواغ. نعطيكم اكزومبل باش تفهموا. مثلا الا بغيت نقول لك مثلا تحصلت على البيرمي، ولا كان عندي البيرمي. هنا فاش نبغي نقول كان عندي البيرمي ولا كان عندي البيرمي، الوغ البيرمي انا وقتاش شديته نورمال؟ شديته في واحد اللحظه معينه. تبقى يعني في واحد اللحظه معينه. هو مثلا البكالوريا شديتها في واحد اللحظه معينه، ماشي شديتها لحظات بقات عندي لحظات طويله. تبقى تنهضروا على اللحظه اللي حيت قلت لكم فاش نبغيو نديروا الافواغ في الباسي كومبوزي، ديروا شوفوا واش هو لو فيرب اوبتونير. مثلا اوبتوني، جي اوبتوني مون بكالوريا. الوغ تحصلت على بكالورياتي، ولا جي اوبتوني مون بيرمي، تحصلت على رخصه السياقه ديالي. يعني هنا خصني ندير لو فيرب افواغ في الباسي كومبوزي. نتمنى الفكره تكون بانت لكم. انت ركزوا، نعطيكم واحد ليكزومبل باش تفهموا. ركزوا باش تفهم. ركز معايا غادي تفهمني ان شاء الله باذن الله. دابا الا قلت لك مثلا، الا بغينا نديرو اكزومبل في هذه، مثلا تنقول لك ركز معايا باش تفهم. مثلا غنقول لك دابا ندخلو كيف قلنا لو فيرب افواغ. تنقول لك مثلا hier j'ai eu mon permis. Hier j'ai eu mon permis. بالامس كان عندي البيرمي ديالي، ولا تحصلت على البيرمي ديالي. حيت كيف قلت لكم هذا معناته نورمالمون شنو هو هذا. دابا نشرح لكم باش تفهموا المعنى ديالو الحقيقي في الباسي كومبوزي شنو تيعني بالضبط. تيعني اوبتوني، جي اوبتوني معناته هو جي اوبتوني. تحصلت تبقنا بالامس تحصلت على رخصه السياقه ديالي. تبقنا وركز معايا في هذه الجمله الثانيه اللي غادي ندير لك. مثلا تنقول لك مثلا نعطيكم شي جمله باش ندخلوا مثلا لو فيرب افوار. ولا j'avais كان عندي j'avais une voiture noire. كانت عندي سيارة سوداء. دابا السيارة اللي كانت عندي نورمالمون، السيارة اللي أنا دابا تنهضر عليها، واش كانت عندي غير في لحظة؟ لا، راه كانت عندي في لحظة طويلة. فهمتوا ولا فهمتوش؟ كانت عندي في لحظة طويلة. هادشي علاش درت نورمالمون j'avais une voiture noire. اتفقنا؟ مثلا ركز معايا، مثلا نديرو اكزومبل اخر باش تفهمني. ركز معايا باش تفهمني عاوتاني. j'avais une voiture noire. ركز باش تفهم. quand نحاول نخليه بزرق. quand j'ai eu mon fils. ركز باش تفهمني دابا. ركز. j'avais une voiture noire quand j'ai eu mon fils. كانت عندي سيارة سوداء حينما، هنايا المعنى ديالها quand j'ai eu mon fils فاش ولدت ولدي. الولد واش فاش نولدوه؟ تنولدو في لحظة. تفقنا ولا ما تفقناش؟ يعني هنايا معناتها بحال فاش ولدت ولدي. تفقنا ولا ما تفقناش؟ فاش كان عندي ولدي. ولكن الولد راه كاين اللي يقول لي الولد تيبقى لمده طويله. نو، باش نهضروا على الولد هو قصد هنايا كانت عندي سياره، بحال تنقول لك كان عندي مثلا
ستيلو حمر، جوج ستيلويات حمرين فاش بديت القرايه. توقنا ولا توقناش؟ يعني هادوك مرتبطين بواحد الحدث، بواحد الحدث اللي هو فاش ولدت. تنتمنى الفكره تكون باتكم. هاد كيف قلت لكم هادو راه صعاب نورمالمون، هادشي علاش دابا تنتمنى انكم تكونوا فهمتوا، تنتمنى ان الفكره تكون وصلت. J'avais une voiture noire quand j'ai eu mon fils. Parfait. غادي ندوزو للباسي لو فيرب اتر. نفس الشيء اللي درناه هنايا هو تينطبق على هادشي، نفس الشيء، غير هنا لو فيرب اتر تنهضروا على فعل الكينونه. كنت، كان، توقنا ولا توقناش؟ يعني حتى هو بحالو، غير هو مرتبط باش بالكينونه. الوغ ركز معايا، الا بغينا نبداو بلا بارفي. مثلا تنقول لك نحاول ندير جمله فيها لامبارفي ديال سميتو ديال لو اتر ولا بارفي ديال افوار باش تفهموا. ركز، تنقول لك ركز. كون ركز معايا باش تفهم. شوفني شنو غادي ندير. غادي ناخذ لامبارفي ديال اتر. فاش كنت صغير كون جيتي بوتي. فاش كنت صغير مزيان كون جيتي بوتي. مالك؟ غنكمل. j'avais quand j'étais petit j'avais كان عندي quand j'étais petit j'avais par exemple j'avais une casquette rouge. alors ركز. فاش كنت صغير كانت عندي كاسكيطه قبعه حمراء. فاش كنت صغير كانت عندي قبعه حمراء. الا لاحظتوا هنايا هانتوما هنا عندي لو فيرب اتر مرتبطه معاه واحد الصفه نورمال. هنا عندي لو فيرب افوار مرتبط ليه معاه الملكيه شنو هو اللي هو كاسكيط. اتفقنا؟ يعني هنا صرفناه في لامبارتي. كون جيتي بوتي جافي اون كاسكيط روج. مثلا الا مشينا سميتو الا مشينا للباسي، مثلا ناخذ هاد الجمله هذه. انت ركز معايا. اياغ hier دير فيرغول. دابا نمشيو للباسي كومبوزي. hier نحاولو نبداو بلو فيرب اتر. j'ai été heureux. البارح كنت سعيد، ولكن هنايا في لحظه معينه. فوقاش هاد اللحظه؟ في هاد اللحظه هادي. باسكو نقدر نبدلها. باسكو جي eu mon permis. الوغ البارح فرحت فاش تحصلت على البيرمي ديالي. تتمنى الفكره تكون باتكم. نقدر ما نديرش هاد باسكو هادي في بلاصه باسكو ندير hier j'étais heureux quand j'ai eu mon permis. فاش تحصلت على البيرمي ديالي. هنا البارح فرحت حيتاش تحصلت على البيرمي ديالي. نقدر ندير في بلاصتها، ما نقدر كون. انا بغيتش ندير كون حيت ديجا درتها هنايا. تبقى تتمنى الفكره تكون باتكم. هو نورمالمون صعيب بصراحه، صعيب هاد الدرس هذا. هو ماشي درس، ولكن هاد الاستعمالات صعبه. هادشي علاش قلت لكم في الاول درت هذيك المقدمه. هاد بزاف ديال الناس يجيوهم صعاب، ولكن تنتمنى نحاول نكون بسطت لكم وتكونوا فهمتوا. هادشي خصو تقيدوه وخصكم ديروا دي زيكزامبل. الوغ سي ميو انكم ديروا دي زيكزامبل في لي كومونتير باش نشوفهم واش صحاح ولا خطا. تنتمنى انكم تكونوا فهمتوا، وتنتمنىكم تراجعوا هاد لا فيديو وتبقاو تعاودوا بليزيور فوا هكا ان شاء الله، باش هذيك لي زانفورماسيون يتميموريزاو ان شاء الله في السيرفو، وتوليو كابابل انكم تعبروا عليهم بكل بساطه. تعرفوا وقتاش تقول جي او، تعرف وقتاش دير جافي، تعرف وقتاش دير جي اي تي ولا جي تي. الوغ راه ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه، مي كيسيون ديال البراتيك، كيسيون ديال البراتيك. مساله التمرن والتطبيق. ما عليك غير تطبق وتمرن وتفرج لي فيديو ديالي، وانا جو سوي سور سارتان انك غادي تستافد لا محاله، كيف الناس اللي ديجا تيستافدوا واللي باقيين تيستافدوا. تنتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بلي كومونتير بلي لايك، وتبارطاجوا لا فيديو مع لا فامي ديالكم لي زامي ديالكم وفي لونطوراج ديالكم. على امل اللقاء بكم في فيديو جايه وفي دورة جايه. تنقول لكم السلام عليكم.